معليش اخوان، بس يعني انا ما احب الكيبوب. حلو، لا تحاول تقنعوني فيه، والله ما بيعجبني. يمكن بس اغنية واحدة اللي عجبتني اسمها لافسك جيرلز، بس من بلاك بينك، وقد قلتها قبل. غيرها ما في اغنية منهم كويسة، والله ما في، مع اني احب كل انواع الاغاني حرفيا. احب الهيب هوب، احب الروك، احب البوب، احب كل شيء حرفيا الا الكيبوب، ما ادري ليش. فيب احترم رايي لو سمحتوا، لا تكون زي هذه اللي قبل شوية. لازم تحترم اراء الناس، ولما اقول انه زي الخرا اغنية دور احسن تزعل. يا اخي المشكله في الكيبوبين انهم مره كثير، حرفيا مره كثير. والمشكله لما نتكلم عنهم الخاص يفلل، ولو بس قلت كلمه واحده عليهم يجيني سب سب. فورد فوكس الحين صارت ان فوكس.